في الاعلام، نحو البرامج اللي هي ضد النهضة في الاعلام رجاء. انا نقول ما عادش فيك اوامر. حاضر سي حسين. لا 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 نجي ما عادش تتكلم خاطر الوقت وفات. خلي السيد كاتب الدولة يعبر على رايه بكل رحابه صدر. كيفني انا تحب تقول سي حسين راهو باش يقصوا علينا l'antenne. كمل جملتك لو تسمح. يا ناجي يا ناجي خليني نجاوب لك. الموجه لي انا رايي حر. انا كلام موجه لي انا. هذا البرنامج رجاء. تفضل سي حسين كمل جملتك. تفضل سي حسين. مع كل جزيل الشكر. تفضل. ان تخففي شوية وتكوني موضوعية. حاضر. وتعدي الراي والراي الاخر. على كل حال احنا هذا رجاء ويكون اطيب للمشاهد. نعم. باش كنا واضح في برنامجك. على كل حال انا كل ما نشاهدك في التلفزة والمرة هذه كان يشرف اني استضفتك على البلاتو نتاعي نستفاد برشا من الدروس اللي سيادتك تقدمها لنا. ما ظهر لي ملاحظتك استفاده من الدروس. نستفادوا من الدروس اللي سيادتك تقدمهم لنا في الاعلام وتو نتعلموا نحسنوا اكثر من مهنتنا. وشكرا لك بحذانا ديما. مش نتهكم سيد حسين والله لا نتهكم. شكرا لك ناجي. شكرا للسيد حسين الجزيري كاتب الدولة للتونسيين بالخارج والهجرة اللي كان ضيفنا في الجزء الثاني من بتوقيت الأولى. غدوة كالعادة عندنا موعد. آخر حاجة نختم بها كما العادة عنوان.